اسمع يبا. نعم. يبا تكفى ركز، اقول لك امس احنا ما نمنا. يبا يعني شلون والله؟ يا الله ركز معي يبا. تفضل. يبا ركز. الحين هذه مو غرفتك؟ ايه. وهذه مو غرفتنا؟ ايه. اقول لك امس ما نمنا. صوت التلفزيون عالي. تلفزيون امس ما شغلنا. صحيح. إيه. لا كنا عم نتفرج على المباراة. ايه تلفزيون، هذا تلفزيون مباراة بين بربول. ها؟ بربول. شنو بربول؟ ما ادري شيء بول، ما ادري ايش دراني انا. بربول. وما دريت وما دريت. منو هذا؟ ما ادري فريق ريال مدريد. ايوه هذا وصراخ الجمهور. هذا هو. اي اقول مرة ثانية لو سمحت قصر على التلفزيون. ان شاء الله، لان في بشر قاعدين. ان شاء الله مرة ثانية اذا في مباراة طالعه بالتلفزيون نقصر على التلفزيون. قصر على التلفزيون. حاضر. اقول قصر على التلفزيون. طيب. ما لك شغل فيها. ليش؟ هي ما لها شغل. الريموت عندي.